اهلا حبايب ماما سيما، اليوم رايحين على اشي اسمه كلبزاديه بيبي. هلا رح نورجيكم اياه، بس قبل ما نبلش اشتركتوا بالقناة؟ بس عليكم تكبسوا على هذا الزر اللي هون وتشتركوا بقناتنا عشان تتابعونا. وهلا بنورجيكم ايش عملنا قبل ما نطلع. اكل زوزو الاول، yay! نبلش نطعمي زوزو. هاي البروكلي، بنبلش بالبروكلي. حطيته بالخلاط مع شوية مي من مية البروكلي. زوزو جاهز. هاي اكل زوزو، بس هو عم بياكل الطاولة. زوزو هاي هاي فوفو عم بتعمل. يلا يلا دور ليث. شوف الدكتورة. Hi. Hi. Specialist of كلبوزة. Specialist of كلبوزة. امال وين، كيف عم بتشوفيهم يعني؟ عم بتقيسي؟ قيسي قيسيها قيسيها ورجينا. بنقعد ال baby هون، نتاكد انه وزنه تمام. وقد ايه في كعابين فيه؟ قد ايه فيه كعابين؟ يا حرام. هاي king of كلبوزة. يا حرام، زي اللعبة وهو زي الشوارع، اولاد الشوارع. يا باي يا باي لا اللقاء. Hi زوزو، بدك تصور؟ تسنيم راح احط لكم صفحتها تحت، بتصور ال babies newborn. Hi تسنيم. هي صورت زوزو قبل، بحط لكم الرابط تحت صندوق الوصف. هاي زوزو، hi. هيك بيفحصوا. صراحة ملكة الكلبزة، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. 1 2 3. يا حرام. هاي ملك الكلبزة. هلا لبسته بيجاما، غيرت له، مفروض ينام بالسيارة عشان انيمهم، صح؟ ان شاء الله تكونوا استمتعتوا. Bye.